هنا المية غليت معانا، هننزل فيها بمعلقة من الكمون ومعلقة من البابريكا ونص معلقة توم ومعلقة ملح، ونقلبها كويس، وننزل فيها بليمونة مقطعة شرايح، وننزل عليها بمعلقتين 2 من الخل، ومعلقة من الزيت. طبعا كلكم دلوقتي بتقولوا يا ترى هي هتعمل ايه، اصبروا بس دلوقتي تشوفوا. لو وصلت لحد هنا تحطي لي اللايك وتشتركي معايا في القناة وتفعلي لي زر الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. هنا هننزل باللي احنا هنعمله، البدنجان المخلل. احلى بدنجان ممكن تاكليه في حياتك، هتاكليه بقى في رمضان، وهتاكليه مع اي طبق، عاملاه طبق فول، طبق ملوخية، طبق بامية، ونقلبه تقلبتين، وعلى السريع نجيب الغطا ونغطي الحلة بتاعتنا، ونروح نعمل الدقة بتاعة البدنجان. هنا الصلصة، هنا الشطة اللي أنا كنت فرستها معاكم، هرست الشط، هناخد منها معلقة كبيرة، دي الحامية، لو حابة تعمليها باردة اعمليها انت وراحتك. ونحط عليها معلقة من التوم المفروم، وكمان معلقة كمون، وكمان معلقة بابريكا، ومعلقة كزبرة، ونقلب كويس كل التتبيلة دي مع بعضها. لسه اصبروا عليا، في مكونات كمان، طولوا بالكم هتشوفوا دلوقتي. هنحط ايه الملح بتاعنا، ونظبط الحد، نقلب كويس كده، ونبص كده على الباذنجان بتاعنا نشوفه عمل ايه، ونرجع نكمل بقى التتبيله. اصبروا عليا للاخر. كده الباذنجان بتاعنا 3/4 سوا، ننزل عليه بالقرنين الفلفل بتوعنا، حمر او خضر. نكمل بقية المكونات، نعصر ليمونة كبيرة او ليمونتين، لو الليمون صغير شوية عندك عادي مفيش اي مشكلة. ونحط حاجة كمان، نحط معلقة من الخل، معلقة واحدة فقط من الخل، ونقلب كل التحبيشة بتاعتنا الجميلة دي. وكده أصبحت التحبيشة الجميلة دي جاهزة معانا. نشوف بقى الباذنجان عمل ايه. استوى معانا اهو، تمام التمام. ننشله مع بعض في طبق نبرده بالمقصوصة بتاعتنا. بس يبرد معانا على السريع، بنجيب طبق كبير حلو كده، ونبدأ نحشي بالتحبيشة بتاعتنا ديت الباذنجان بتاعنا. شوفي بقى قلبه أبيض وزي البفتة، مليه بالطريقة دي وهتعتمديها على طول. تاكليه مع أي حاجة انت بتعمليها جنب الأكل، شغال مع كل حاجة. نتبل كل الباذنجان بتاعنا بنفس الطريقة دي. هروح اكمل كل الكمية بنفس الطريقة دي وارجع لكم تاني، ما تروحوش في اي مكان عشان تشوفي الشكل النهائي. وادي الشكل النهائي بتاعنا، حاجة كده تفتح النفس، حاجة كده طعمها زي العسل. معانا بقى حاجة واحدة اللي فاضلة، معلقة زيت واحدة فقط، هنرشها كده على وش الباذنجان بعد ما تتبل. اتفرجي بقى على حلاوته وطعمته، احلى من اي مطعم ممكن يعمله. احنا معانا السر كله.
ما شاء الله، حاجة كده تحفة وخيال. وهنا عملت طبق خيار بنفس الدقة، وهنا حشيت القرنين الفلفل بتوعي برضو بنفس الدقة. وبألف هنا وشفا على قلوبكم. جربي الطريقة دي واعتمديها على طول، واعمليها على طول جنب كل الأكلات، وفي الصيام وفي الفطار وفي كل وقت. شوفي الباذنجان حاجة كده يفتح النفس. ما تنسيش تحطي لي اللايك وتشتركي معايا في القناة، تفعلي لي زر الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد انزله، وتدعي لي دعوة حلوة من قلبك. والسلام عليكم ورحمة الله.